الكنيسة تؤمن بتعدد المواهب، عشان هيك هي بتحترم العلم وبتحترم العلماء. أشخاص استخدموا وركبوا على أقوال لآباء روحيين، والشيء الوحيد اللي حققوه هو أن أدخلونا في نفق مظلم خالي أحيانا من الرجاء. أول شغلة بدي أقول أنه الكنيسة تؤمن بتعدد المواهب، وأنه ربنا القدير العظيم زرع مواهبه في كل البشر. الكنيسة تحترم العلم، أنه ربنا اللي خلق الإنسان وعطاه العقل لحتى يبدع ويخترع ويطور، عشان هيك هي بتحترم العلم وبتحترم العلماء، وتنظر باهتمام شديد خاصة للعلوم اللي بتمس بشكل مباشر الإنسان، وكل ما يؤثر على جسده يؤثر على نفسه، وبالتالي أيضا يمكن أن يؤثر على خلاصه. كل الإبداعات البشرية لابد فيها وحي واستنارة إلهية. الكنيسة مثل ما قلت تعتبر كل ما يمس الإنسان ككائن بشري هو واحد من اهتماماتها وواحد من مسؤولياتها، ولكن بدنا كثير نكون منتبهين، لأنه هيدي المسؤولية والاهتمام لا يجب أن يلغي دور الاختصاصات الأخرى، ولا يجب أن يأخذ مكانه، ولا حدا من الإكليريكيين يأخذ مكان أي اختصاص آخر، لأنه هذا يعتبر تعدي على نعم ربنا واختراق لأماكن لا يحق لنا نحن كإكليروس أن نكون موجودين. التكامل بين العلم والكنيسة. هذا ما بيعني أنه ما في تعاون، ما في ارتباط بين العلم والكنيسة، ولكن هذا الارتباط يجب أن يكون من طرف التكامل والتعاون، وليس من طرف الاستيلاء وأخذ المكان. كل واحد لازم يعرف مكانه وياخذ مكانه. وقت اللي الدين بيحترم العلم والعلماء وبيكون بباله أنه هذا العلم هو أيضا، وهي العلماء هذون هن عطية، وما يخترعون وما يبدعون به هو عطية من ربنا. ووقت اللي بيصير العلم بيعرف أنه الحق والحياة لا يمكن أن تكتشف ولا يمكن أن تؤخذ في المختبرات، بعتقد فينا نوصل لحوار كتير بناء بين بعض، بين العلم وبين الكنيسة. للأسف الشديد تم تشويشنا بأشخاص استخدموا وركبوا على آيات من الكتاب المقدس، وركبوا على أقوال لآباء روحيين، استخدموها وفرزوها واستخدموا ما يناسبهم حتى يبرزوا، إذا بدنا هيك، وجه المؤامرة ووجه السلبي. والشيء الوحيد اللي حققوه هو أن أدخلونا في نفق مظلم خالي أحيانا من الرجاء، وخلونا نفقد الثقة حتى بالطب وبالعلم، لأنه كثرة هذه الأقوال المعطيات المضللة في محلات ثانية أساءت لأننا أكثر ما فادتنا. هيدا عم قوله للي عم يحاول يعطي آراء من حيث ما هو موجود وبدون دراية كاملة. لهيك الكنيسة دائما تستشير وتشكل لجان لحتى تاخذ رأي أخصائيين كله فيما لا يضر خلاصه لهذا الإنسان، لأنه بالأخير نحن ككنيسة مؤتمنين على خلاص الإنسان.